سي بنقعد نحضر لمده 6 شهور 7 شهور. بتطلع على المسرح ما بتكملش نص ساعه، النص ساعه دي بتبقى اهم نص ساعه في حياتك في الوقت ده. انت طالع تتبسط وطالع تبسط الجمهور خلاص. فرقم واحد السمايل بتاعتك، انت المفروض بتعمل حاجه انت بتحبها، فالمفروض ان ده ينعكس عليك على وشك، على رياكشنات جسمك وهكذا. في شويه بقى تريكس بنعملها، الحكم على اساسه بيقرر اذا كان الراجل ده محترف وفاهم اللي هو بيعمله، او على الاقل هو فاهم طالع يعمل ايه على المسرح، او لا ده لسه ايه انا هستبعده اصلا، انا مش هبص عليه. الحكم بيبص على الاكس فريم بتاعتك، فانت لازم تظهرها له. دلوقتي نشوف الاكس فريم ممكن نعرضه ازاي. فانت المفروض ان ده بيبقى على خط مع ده، وده بيبقى مع خط مع ده. هتخيل ان ده الحكم واحنا بنعرض له، فانا لازم الاول اقف الوقفه بتاعتي هتبدا من هنا. يلا رجلك هتبقى عامله ازاي؟ مظبوط.